شوف يا عم احمد العضله بتاعتي كبرت كده بعد ما رحت الجيم شهر. اعملها كده، نشفها كده. هي بسم الله ما شاء الله. ده اعدلها كده. بسم الله ما شاء الله. ده جمدت يعني. انت ليك شهر بتروح الجيم بس ما شاء الله العضله كبرت يعني. ده لسه كمان لما اتدرب. لسه لما تتدرب؟ ايوه. امال انت الشهر كنت بتروح تعمل ايه؟ كنت بلعب هنا. كنت بتروح تقعد؟ ما كنتش بتتدرب؟ ايوه انا كنت بقوم من المكان. يعني انت الشهر ده كله اللي كنت بتروح تقعد هناك ما بتتدربش ولا بتشيل حاجه خلاص؟ ايوه. امال عضلاتك كبرت من ايه؟ كبرت وانا بتفرج على الناس اللي بتتدرب. يعني انت عضلاتك كبرت كده من الفرجه بس؟ اللي خلاك لك شهر بتتفرج بس